الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد: فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. أحبتي في الله وأساتذتي الكرام، أحب أن أتحدث معكم اليوم عن مقصد حياة الإنسان، فاستمعوني بشوق ورغبة. أيها المستمعون الكرام، لما أراد الله تبارك وتعالى أن يخلق الإنسان قدم إرادته أمام الملائكة، قال: إني جاعل في الأرض خليفة. قالوا: أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء؟ أي سألوا الله معترضين: أتريد خلق الإنسان الذي يفسد فيها ويسفك الدماء ويسرق المال ويأكل المال بالباطل ويأكل الطعام بالباطل ويظلم الضعفاء ويحسد الأغنياء ويحقدهم؟ نحن نسبح بحمدك ونقدس لك. قال: إني أعلم ما لا تعلمون. هنا يجيء سؤال في أذهاننا: لعبادة الله تعالى الملائكة كثير، لا تعدوهم لا تحصوهم، وإن تعدوهم لا تحصوهم. كذلك يسبحه ويعبده كل شيء من الأشياء والأحجار والأشجار والحيوانات والحشرات التي تمشي في الأرض والسماك التي تعيش في الماء والطيور التي تطير في الهواء، والكون كله عابد لربه، فكل مخلوقاته تسبح بحمد ربها. قال تعالى: ألم تر أن الله يسبح له من في السماوات والأرض والطير صافات كل قد علم صلاته وتسبيحه. ألم تر أن الله يسجد له من في السماوات ومن في الأرض والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر والدواب وكثير من الناس تسبح له السماوات السبع والأرض ومن فيهن وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحه. مع ذلك كلها، لماذا خلقنا الله تبارك وتعالى؟ بين الله تبارك وتعالى صراحة ووضاحة في سورة الزاريات: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. قال في هذه الآية: خلقت الإنسان لعبادتي. والملائكة يعبدونه قبل تخليق الإنسان ويعملون بأوامر الله، لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. تفكروا أيها الإخوة، ما الفرق بين عبادة الإنس والملائكة؟ أريد أن أضرب لكم مثالا لتفهيمكم هذا. رجل أعمى وهو يزعم: ما رأيت بنتا قط ولا امرأة ولا جارية ولا أمة ولا حرة ولا عجوزة، وما نزرت الأفلام ولا الأعمال السيئة ولا الأفعال الفاحشة. ورجل آخر الذي أعطاه الله العيون وهو يدعي كذلك: ما رأيت بنتا قط وما نزرت الأفلام. نبئوني من الأفضل، رجل أعمى أم الرجل الذي رزقه الله العيون؟ جوابي كجوابكم: رجل بصير أعظم وأفضل من الأعمى، لأن الأعمى ليس قادر على رؤية أي شيء ولون وحسن، ورجل آخر وهو يستطيع على رؤية كل شيء، مع ذلك إذ لا يرى أي شيء من ذلك فهو مستحق بالحمد والثناء والتبجيل والجائزة، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: من كظم غيظا وهو قادر على أن ينفذه دعاه الله على رؤوس الخلائق يوم القيامة حتى يخيره الله من الحور العين ما شاء. كذلك الملائكة لا يقدرون على معصية الله
وهم لا يعلمون ما هي المعصية، ليس لهم أي شغل سوى العبادة، ليست لهم الأزواج ولا الانتساب ولا الإنفاق سوى العبادة، بخلاف الإنسان له أشغال ومسؤوليات كثيرة، وعليه حق الأزواج والأولاد، وعليه الاكتساب والإنفاق. مع ذلك إذ يعبد الله فهو أفضل من الملائكة. فخلقنا للعبادة، وخلق لنا كل شيء، وسخر لنا كل شيء. علينا أن نعبد الله وحده، لا تترك العبادة للدنيا وما فيها. اليوم نحن مستغرقون في طلب الرزق وكسب المال والمتع والشهرة والسمعة، ونسينا الرازق والخالق نسيا منسيا. نحن غافلون عن مقصد حياتنا وموتنا وقبرنا وعذابنا وحسابنا وعقوبنا وجزائنا، كما حكى الشيخ سعدي رحمه الله: في الغابة رجل وهو مشغول بعمله، إذ يرى أسدا يجري إليه سريعا وهو يخاف ويستوحش، وقام يهرب، فلا يجد مكانا ولا شجرا يأوي إليه. بعد وقت طويل يجد بئرا فيه حبل يتدلى به، إذ يقع نظره على الخلية أي العسل، ويقطع الفأران، أحدهما أسود والآخر أبيض، الحبل الذي يتدلى به. إذ يقع نظره على الخلية أي العسل جعل يذوق منها شيئا فشيئا، ويغفل وينسى من فوقه ومن تحته. ومن يقطع الحبل فحان وقت سقوطه على الأرض، ثم كان ما يكون. كذلك حياتنا، الأسد الذي يجري وراء الرجل هو موتنا، والبئر والثعبان هو قبرنا وعذابنا، والفأران من الأبيض والأسود هما ليلنا ونهارنا، والعسل والدنيا وزهرتها وزخرفها. نسينا الله لها أي للدنيا وحسنها. يجب علينا أن نفكر في مقصد حياتنا ونستعد لما بعد الموت استعدادا كاملا. أخيرا أدعو الله تبارك وتعالى أن يجعلنا من عباده الصالحين ويحشرنا في زمرة الأتقياء والأبرار، آمين يا رب العالمين.